اهلا بيكم. مبدئيا يا جماعه كلنا عارفين ان المؤشرات كتير طبعا، لكن انا بختار لك بدقه وبعنايه المؤشرات اللي بنزلها لك هنا على القناه. يعني ما بنزلش غير المؤشر اللي انا جربته وجربته فتره طويله يعني. والنهارده كالعاده انا جايب لك مؤشر صادق جدا، عمره ما اداني اشاره ورجع فيها، او عمره ما اداني اشاره وطلعت غلط. لذلك المؤشر ده اساسي في استراتيجيه التداول الخاصه بي يعني. وعلى فكرة قبل ما نبدأ أحب أقول مبروك للناس اللي فتحت حسابات معايا تحت وكالتي في شركة اي سي ام. كان أول يوم شغل النهاردة، والحمد لله كان موفق. احنا فتحنا 7 صفقات بتوفيق ربنا، مفيش صفقة خسرت، وبإذن الله دايما شغلنا هيكون كده. بس هو في ملاحظة صغيرة عايز أقولها، إن أنت مش لازم تدخل بنفس اللوت اللي أنا بدخل بيه. يعني انت بتدخل بلوت يناسب راس مالك او حسب ادارتك لراس مالك. يعني انا بحدد لك تدخل امتى، لكن تدخل بكام دي بتاعتك انت. وبرضو الخروج بتاعك اذا عايز تخرج قبلي او حاجة دي حرية ليك انت. طيب، ندخل في موضوعنا. ده قدامك على الشارت ده شكل المؤشر بتاعنا النهاردة، اللي هو الترينجل او المثلث. المؤشر ده يا جماعة قوي جدا، وزي ما انا قلت صادق جدا. انت هو سهل بالنسبة لك طبعا كمتداول جديد ولسه هتستعمله. انت لما بتقدم بتعرف بقى ان المؤشر ده طلع نتيجة حسابات كتير جدا ومعادلات كتيرة جدا علشان يطلع يديلك النتائج دي. طيب، آه، زي ما انت شايف كده المثلث مثلا الاخضر دي مش عايزة يعني مش عايزة شرح. المثلث الأخضر بيرمز للصعود، بيقول لك إن السعر هيرتفع من هنا، أو إذا كان نازل هيغير اتجاهه من هنا وهيطلع لفوق. والمفروض إنه بيطلع لغاية هنا، لغاية طرف المثلث الأعلى ده. وهو فعلا طلع لغاية هنا. في ناس مثلا بتشوفه وقف هنا والدربكة اللي حصل دي فبيخاف ويطلع. انا دايما بقول ان الخروج بتاعك انت. اذا انت عاوز تكمل كمل، دي حسب قلبك بقى، مش حكاية جرأة. الجرأة لازم تكون عن علم، ولازم تكون محسوبة. مش هقعد اقولك انا جريء واستنى مثلا على غلط، لا. فالمثلث الاخضر صعود بمنتهى البساطة، والمثلث الاحمر هبوط. وبرضه بيحدد لك انه هينزل لغاية هنا، وهو فعلا نزل لغاية هنا. ده بمنتهى البساطة المؤشر المثلث. هنطلع فاصل، تشرب كوباية شاي كده تظبط دماغك، وترجع لي نشوف بنركبه ازاي على الشارت. اهلا بكم مرة تانية. ده شكل الشارت فاضي. طبعا هتدخل على الرابط اللي سايبهولك في الوصف تحت الفيديو. فبعد ما تدخل على الرابط هيظهر عندك المؤشر في الداونلود. هنروح نشوفه مع بعض. هنا داونلود اهوت، هتلاقيه عندك بالشكل ده. هتقف عليه كليك يمين عشان نفك الضغط، وهندوس على اكستراكت فايل. هيظهر لك اللوحة دي، هتدوس اوكي. هيفك الضغط ويظهر عندك بالشكل ده. هقف عليه وكليك يمين وهاخد كوبي، وهروح على المنصة وهاجي على انديكيتور اقف عليها اظللها وكليك يمين واديها ريفرش. هديها ريفرش، هيطلع عندي المؤشر هنا هيظهر بالشكل ده. هقف عليه دبل كليك، هيظهر هنا. طبعا دايما انا اقول لك ما تنساش تدوس على اللود دي الامبورس، وبتدوس اوكي. بيظهر عندك المؤشر بالشكل ده. خلاص انا مش عايز المؤشرات في حاجة، بكبر الشاشة، بصغر الرسم شوية علشان اشوف كل المثلثات اللي ظهرت عندي. احنا شرحنا ده قبل كده وقلنا انه بيقول لك ان السعر طالع لغاية هنا، وده نفس الحكاية. شوف هنا مثلا ده برضو اخضر، هو بيقول لك السعر هيطلع لغاية هنا. هو عدى السعر، خدت بالك، ولكن انت ضامن انه ان شاء الله طالع ايه
لغاية هنا، وهكذا برضو ده اهوت قال لك هينزل لغاية هنا. بص نزل فعلا. بس في ناس بتخاف بقى لما بيقف كده ويغير اتجاهه، ففي ناس ايه بتقلق وتطلع. يعني لو انت ضامن رسمك بتكمل معاه. يعني هنا ده قالك هينزل لغاية هنا، في ناس لقيته رجع من هنا. يعني هو بيقولك هينزل، شوف هو طلع ازاي، فانت قلقان. لكن هو فعلا هينزل ونزل، لان هو المفروض نازل من هنا. انت لو دققت هتلاقي الشمعة نازلة من هنا، فجاي هنا وغير ورجع. في ناس بقى هتخاف، وفي ناس راسم او عامل تحليله الفني وواثق انه هينزل هنا. وعلى فكرة المثلث ده صادق جدا. هنا برضو من هنا قالك هيطلع لغاية هنا، وهنا طلع على طول. هنا قالك هينزل لغاية هنا، شوف مسافة قد ايه وصدق فيها ونزل. بس بمنتهى البساطة هو ده المؤشر. بتمنى لك التوفيق، وشكرا.